الا ما كانوش كيعجبوك السبانخ، اكيد انك باقا ما جربتيهمش بهذه الطريقه. غادي ناخذ واحد 100 غرام ديال السبانخ، غادي نغسلهم اكيد ونحيد لهم العريشات، وغادي نقطعهم طريفات رقاقين بزاف. من بعد غنديرهم في واحد ال bol وغنزيد لهم واحد 100 غرام ديال جبن موتزاريلا، بصيله وحده كبيرة مقطعه طريفات صغار، واحد 4 ديال البيضات، والتوابل غنزيد الملح، الكمون، الابزار، القزبر معدنوس، التحميره، شوية الحار وشوية الخرقوم. صافي غادي نخلط هاد المكونات مزيان وغنزيد لهم واحد 100 غرام ديال الدقيق ديال الشوفان، وغادي نجمع العجينة مزيان. غناخذ واحد الغلاقه ديال شي طاسه عندكم هكا في هذا الحجم هذا، غادي نغلفها بواحد الميكا ولا بواحد البلاستيك، وغنشكل بهذا الشكل بحال شكل خبيزات. غنديرهم في بقيله دهنتها بشوية الزبدة، وغادي نخليهم يطيبوا على العافية تكون مهيله من الجهتين. وهذا هو الشكل النهائي ديالهم، كيجيو غزالين خفافين لذاذين. جربوهم الى عجبوكم، ما تنساونيش من لايكاتكم الزوينة والصحة والراحة.